السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ احوال طيبه. نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيده. وكما العادة نبداو الفيديو ديالنا، فيديو اللي غادي يجي ويكون فيه ميزات زوينين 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 بزاف ديال الوليدات. كما طلبت الاخت اللي خلات لي في التعليق في اخر فيديو، قالت لي عافاك بغينا الحويجات ديال الوليدات، قلت لها مرحبا على الراس والعين. الفيديو مقبل ان شاء الله غادي ندير لكم جولة في حويجات ديال الوليدات. هادو حويجات ديال الدراري. كنت بغيت صراحة ندير لكم هكا ديال البنات، ولكن ما لحقنيش الوقت. مرة اخرى ان شاء الله باذن الله. صراحة غادي يعجبكم الفيديو، غير شوفوه من الاول حتى الاخر، وان شاء الله غنحاول نهضر بالصوت ديالي باش نقول لكم هكا الاثمنه وكل شيء، ونحاولوا نتونسوا هكا مع بعضياتنا في هذا الفيديو. كما العادة ما تنسونيش من لايكاتكم وتعاليقكم لانها كتفرحني. ونبداو الفيديو ديالنا ان شاء الله. غنبداو بهادو كما كتشوفوا. اول حاجة لقيت هكذا ديال البنات من الزار، قلت نشاركوا معكم حتى هو. هانتوما 79 درهم، كان داير 99 درهم. هانتوما يعني كيجي مع les robes، كيجي مع شحال من حاجة. المهم انا هادو لقيتهم قلت علاش ما نصوروش معكم حتى هو. هاد الطريبيش بحال هكا كاينين هكا الطريبشات ديال البرد 89 درهم داك الطريبيش. هانتوما شفتوا. وهاد الصبيط خلاص راه درتو معكم، صراحة كيجي واعر فيه اللبسه زوينة باينة. هكا كاين هكا بيجامات، هانتوما شوفوا بحال هكا. هادي كانت 159 رجعت ب 129 درهم في هاد الحميمر، وفيهم les tailles. هذا tricot plutôt ماشي بيجاما، تريكو. هانتوما شوفوا، يعني تخرجوا به وليداتكم ولا تقدروا ديروه حتى في الدار هكا، كل واحد وشنو كيعجبو. كاين هاد les chemises بحال هكا، هانتوما الثمن ديالها هو 139 درهم، كانت 159 كانت 199. هانتوما يعني داك صراحة الله داك les étiquettes اللي كيديروا كيتمحاو حتى داك الارقام ما كيبانوش مزيان، زعما صعيب صراحة الله. ما عرفتش علاش ما بغاوش يبدلوا هاد les étiquettes ويديروا شي حاجة اخرى كتجي واضحة. هانتوما شوفوا صعيب باش تشوفوها، 269 درهم. هاد الجاكيطه هكا تجين فيها، وفيها كذلك اليديدات مختلفين. هانتوما شوفوا الثوب وبالقبيب، يعني صراحة زوينة. وهادو شي شميز اللي بحال هذيك اللي بنينا الفوق، كاينين les couleurs اللي فيهم هما. هادي 179 درهم. كاين سرولات ديال الجين 159، كان 329 درهم، راه تقريبا النص ديال الثمن اللي مطيحين فيهم. هانتوما كاين كذلك هادو، هاد هكا الوسط عاوتاني كيكونوا فيهم des cintres. نتوما كتشوفوا شنو بغيتو، كل واحد شنو اللوينات اللي كيعجبو، شنو كيقلب لوليداتو. هذا 79، تشوفوا 109 رجع 79 درهم. نهزوه بعدا. وهنا مشيت معاكم هنا عاوتاني شوية ديال هكا البانطوفات وداكشي، 179 درهم هادي ديال سبايدر مان. دابا الوليدات كيعشقوه هادشي، surtout الصغارين كيكونوا باغيين هادشي باتمان سبايدر مان وداكشي. هنا جبدنا باتمان هو يبان، ها انتم ها هو هذا. هاد القبيه نشوف واش كاين الثمن. الثمن ديالها هو 129 درهم، كانت 159 درهم، يعني منقصين فيها. وكاين هاد الصويكات بحال هكا، الناس اللي كيكونوا ماشيين هكا سفرية صغيرة هكا دغيا كيبغيو حويجات لوليداتهم يديهم معاهم. كان داير 299 ورجع ب 219. صراحة الشكل ديالو زوين انيق، ويقدر هذا يصلح حتى لل salle sport، بزاف الحاجات فهمتوني. شوفوا اللوينات، فيه بزاف اللوينات وزويون صراحة. ها نتوما كاين هادو les sacs à dos، كاين les gants ديال هذا، بزاف ديال الحاجات. المهم هذا سبايدر مان. ها نتوما بحال هاد الطريبشات، ها نتوما 139 درهم ديال سبايدر مان، كنظن معاهم حتى الكاشكول ديالهم. وكاين هكا سريولات، ها نتوما بحال هذا داير 159، كان داير 199. كيجي هكا بالجويبات من الجناب، sport مقطن سخيخن. وكاين هاد الشكل هذا في الزيتي 119، يعني على حسب اللوان والشكيلات. هذا ما فيهش جياب في الجناب هكا، فيه غير الفوق. والشكل ديالو هذا ال bleu marine، ها نتوما 149، يعني هذاك 119 ولا 149، يعني حتى اللوينات مختلفين، دايرين الاثمنه على حسب اللوينات. وكاين هكا الجاكيطات، ها نتوما بحال هادي، غنشوفو الثمن. هادي دايرة 269. ها نتوما سخيخنا صراحة. وكاين هذه كتجي طويلة 349 بالجويبات، وراه كاينه الصغيرة ديالها، يعني كاين الصغار فيهم les tailles، وكاين هادو الفوق. ها نتوما مثلا هادي 249 درهم، كانت 299. وكاينه هادي 219، ها هي هذه الصغيرة ديال هذيك اللي وريتكم قبيلة. وكاين هاد les vestes، هاد la veste صراحة الثمن ما بانليش. هذا تريكو 79 درهم، كان 159 من 6 سنين 7 سنين. وكما قلت لكم les tailles كاينين راه موجودين، الانسان غير يقلب. كاين هاد السريولات بحال هكا، هذا داير 139. هاد التريكو بحال الاخر اللي وريتكم خلاص 79 درهم. وكاين هادو، هانتوما شوفوا les couleurs اللي فيهم، تريكويات سخانين ديال البرد ديال دابا. الثمن ديالو 109 درهم، كان 159 رجع ب109. شفتوا دابا الثمن راه صعيب باش يبان صراحة، داكشي باش هضرت انا بالصوت ديالي لانه ما يبان لكم، يقدر ما يبان لكمش في الفيديو، فقلت من الافضل انني نقول هكا بالصوت ديالي شنو كاين. كاين هاد التريكويات كذلك، هذا 79 درهم، بحال دابا هنا هاد التيكيت راه باينة كان 139. هذا سخيخن وزوين، كاين اثمنه اللي كيكونوا معقولة صراحة، بحال 79 درهم مزيانه. كاين اثمنه كيكون مبالغ فيها بعض المرات، وانتم كل واحد كيشوفوا على حسب ال budget كل واحد. كاين بنادم اللي يقدر يشري داكشي بداك الثمن، وكاين اللي ما يقدرش. المهم حنا كنحاولوا نبارطاجيو مع الناس شنو كاين في العروض، وكل واحد كيشوف اللي كيناسبو. هذه 269 درهم منقصين فيها 33%، هانتوما شوفوا زوينة. كاين اللي ما كيزعمش على couleur jaune، ولكن صراحة كتجي زوينة، surtout الا تلبس هكا مع ال noir ولا شي حاجة راه كتجي زوينة. كاين هاد الجاكيطات هكا، انا دابا هادي والله ما بان ليا الثمن صراحة، ما باليش. راه كاين شي des étiquettes، المهم كانت 300 وشي حاجة، ولكن شحال رجعت ما باليش الثمن. هانتوما شوفوا هاد التريكويات اللي وريتكم قبيلة، وهذا شتي التيكيطه كما كتبانش. راني عجب في هاد LC Waikiki، ما عرفتش الصراحة طلع عندهم مشكل في les étiquettes، وكنقول كل مرة نمشي la caisse. هذا كانت 139 رجعت 99، هانتوما 99 درهم. يعني خصك تبقى تقلب في les étiquettes اللي باقا باينة فيها هكا الثمن. هادو 149 درهم، هاد les pyjamas سخيخين كيجيو هكا التو ديالهم بحال caniche زوينين مقطنين. وكاينين وحدين اللي بحال هكا يتلبسوا demi-saison ولا داكشي بحال هادو اللي كتشوفوا، ماشي كلهم سخيخين بزاف. وكان هذا هو الفيديو ديالنا، كنتمنى انه يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا معايا فيه. وكما العادة ما تنساونيش من لايكاتكم وبارطاجيو فيديو مع احباب واصدقاء ديالكم. والى فيديو قادم ان شاء الله، خليتكم في امان الله وحفظه، وسنة سعيدة عليكم كاملين ان شاء الله، بالصحة والمال والرزق وطول العمر ان شاء الله، وكل واحد يعطي ربي داكشي اللي كيتمناه في خاطره. شكرا بزاف للناس اللي كينضموا للقناة، كنقول لكم شكرا على الثقة ديالكم، وشكرا لانكم رجعتوا جزء من العائلة ديالنا. وبارطاجيو الفيديو مع احباب واصدقاء ديالكم والقناة باش هكا تكبر العائلة ديالنا، وشكرا لكم بزاف.